كان كافي باش نعيشو، وما عمرو ما غادي يكون كافي باش نعيشو. هادي ديروها في بالكم. هذاك الشيء ديال الحب والغرام و love is enough وديك التخربيقات راه كتشوفوهم غير في الافلام وكتسمعوهم في الاغاني، اما الواقع مختلف تماما، وخاصكم تكونوا كتفكروا شي شوية بعقلكم. حنايا ما مخلوقينش باش نصلحوا الاخطاء ديال الناس الاخرين. هاد الحب اللي يخليك انت او انت نعسو في الزنقة او يطيح عليكم كلب بحال هكا بناقص منه، ما عندكم ما ديروا به. على الاقل كن مع انسان اللي كيدير شي حاجة في حياته، اللي كيقلب على خدمه، اللي كيقرا ومن بعد غادي يخدم، اللي كيبني شي projet واخا يكون غير صغيور، انسان اللي عنده طموح، اللي غيزيد بك القدام، ماشي اللي غيغرقك في حفره وينعسك حدا l'autoroute فوق الدص. لان داك الحب اللي بزاف ديال الناس كيضحيو عليه وكيبان لهم راه غيعيشوا الحياة وغيعيشوا الجنة مع داك الشخص، هو اللي كيتقلب عليهم وكيولي جهنم وكيشوطهم. الا كان قلبك كيبغي شي واحد ولكن عقلك كيقول لك no no no، ما نقدرش نعيش في هذه الحالة هذه، اهرب او لا هربي، لانكم غادي تندموا. وعمركم ما تسمحوا في قرايتكم على وديت شي راجل. قرايتك راه هي اللي كدير لك القيمه. ما نبغيش في 2022 الحب ما عمرو ما كان كافي باش نعيشو، وما عمرو ما غادي يكون كافي باش نعيشو. هادي ديروها في بالكم. هذاك الشيء ديال الحب والغرام و love is enough وديك التخربيقات راه كتشوفوهم غير في الافلام وكتسمعوهم في الاغاني، اما الواقع مختلف تماما، وخاصكم تكونوا كتفكروا شي شوية بعقلكم. حنايا ما مخلوقينش باش نصلحوا الاخطاء ديال الناس الاخرين. هاد الحب اللي يخليك انت او انت نعسو في الزنقة او يطيح عليكم كلب بحال هكا بناقص منه، ما عندكم ما ديروا به. على الاقل كن مع انسان اللي كيدير شي حاجة في حياته، اللي كيقلب على خدمه، اللي كيقرا ومن بعد غادي يخدم، اللي كيبني شي projet واخا يكون غير صغيور، انسان اللي عنده طموح، اللي غيزيد بك القدام، ماشي اللي غيغرقك في حفره وينعسك حدا l'autoroute فوق الدص. لان داك الحب اللي بزاف ديال الناس كيضحيو عليه وكيبان لهم راه غيعيشوا الحياة وغيعيشوا الجنة مع داك الشخص، هو اللي كيتقلب عليهم وكيولي جهنم وكيشوطهم. الا كان قلبك كيبغي شي واحد ولكن عقلك كيقول لك no no no، ما نقدرش نعيش في هذه الحالة هذه، اهرب او لا هربي، لانكم غادي تندموا. وعمركم ما تسمحوا في قرايتكم على وديت شي راجل. قرايتك راه هي اللي كدير لك القيمه. ما نبغيش في 2022 الحب.